اسقاس امقاس، ان شاء الله اسقاس يا نربح في اللاس. هزت الصوت بالبندير وغنت بالشويرة، لا خلي روحه يوقير ايش بدا عريرة. راسها دايرة من دين وهي حير وشمعي، شربها صافي من بير وسقته. ان شاء الله كاملة التيليم لاباس وعلى خير. هنا كانوا مقتطفات هادو الاجواء الاحتفال بيناير، وين رحت، واش شريت، واش هي القضية تاعي، وكيف احتفلت فيه مع العائلة. ان شاء الله كل عام نفوتو هكا، وان شاء الله يكون هذا العام مربوح علينا. هنا كنا في المعرض، عجبوني بزاف هاد les trucs parce que انا نحب هاد الاشغال اليدويه، يعني عجبوني، قاعدة نتفرج معاهم، قلت ولا غير نصور المتابعات تاوعي، الحبوبات تاعي اللي نحبهم من قلبي معايا، ويشوفوا وين رحت وش شفت. عجبوني بزاف هاد البوبيات فاني، يشوفوا كيف مخدومين، la finition، يعني ربي يبارك، هما اصلا للبيع. هنا ثاني كنت نشوف في هاد الملحفه الشاويه، يعني تذكرنا بالتراث بيناير، يعني اجواء تهبل تهبل تهبل، يعني ربي يبارك. داروا هاد الحوايج، حطوا حوايج تقليديين، عجبوني بزاف، ان شاء الله يكملوا على هذا المنوال. وهنا رجعت للدار، بديت نستف القضية تاعي كما راكم تشوفوا، ننظم فيها باه نبدا ندير العشاء تاعي parce que déjà راني retard. هنا شوية مكسرات، شريت الجوز، شريت الكاوكاو، شريت شيكولات هكا باه نديكوري فيهم السهريه، يعني الحوايج اللي كانوا خاصيني قلت. وهنا هذه هي الحلوة تاع الدراجي، فيها رسومات وفيها هكا كتبه على يناير، هي يعني صح شوية غالية mais جبت شوية هكا كنت نديكوري به. les prix كانوا شوية زايدين هذا العام، ماكم على بالكم راحت البركة مع الغلاء هذا. هنا جبت ال pétrin حنعجن، درت زوج غرفيات تاع سميد، سميد انا استخدمت هنا كنزه، وكما يعني انا يعني des fois نخدم كامل الدقيق mais كنزه ولا البركة هو مليح للشخشوخه. هنا درت زوج غرافه، زدت لهم الماء ونوضت ال pétrin وخليتهم يتعجنوا. كي تعجنوا شوية زيدوا لهم الملح، عينك هي ميزانك. هنا خليتها تتعجن حوالي نص ساعة باه تتعجن لي مليح parce que كان شوية بارد الحال، خليتها تتعجن وحدها ورحت نطيب المرقه تاعها. هنا بعد ما تعجنت البنات جيت كركبتها هنايا كيما راكم تشوفوا، لقيتها معجونه bien، يعني ال pétrin عاونتني بالبزاف. وهنايا خليتها تزيد ترتاح تاني parce que كان بارد كيما قلت لكم. هنا بعد ما ارتاحت بديت نلوح في شخشوخه، راني درت لكم مقتطفات يعني ما صورتش كل شيء parce que كان راه عليا الحال. انا بديت نلوح في شخشوخه، شوفوا كراهي تمشي، يعني ارتاحت على الكيف و même كملت ليها ليه. هنا بعد ما طاب كل شيء وروطيت هذيك البطاطا واللحم، بديت هنايا حنسكي parce que راح الحال. زوقت هنايا، قاعدة نديكوري بالعظام شخشوخه، الله الله تاع الشاويه كما راكم تعرفوها، انا نحب الاكلات التقليدية نحبهم بالبزاف. هنا قاعدة نديكوري يعني واش كاين، زروديه، الفلفل، كل شيء، قلت لماما انا اللي نديكوريها. زدت وجدت السلطة يعني simple وحطيت لهم. ان شاء الله يا ربي يدوم علينا هذا النعمة، وان شاء الله كل عام نحتفلوا به، ويا ربي يحفظ لنا والدينا وتكون الصحة والهنا. هذا هو كل شيء يا ربي، وان شاء الله يكون عام تاع خير ويدخل علينا بالصحة والهنا. هنا البنات انا ما صبرت، ديت déjà ناكل، يعني جات بنينة ربي يبارك، même la sauce تاعها جات تهبل، يعني كليت حتى شبعت، انا نموت عليها. هنا البنات كي كملنا تعشينا جبت la tarte، بديت نديكوري فيها هكا parce que انا شريتها ما كانش عندي الوقت باه ندير، شريت هذه هكا تاع carré، وبديت بغيت ندير عليها هكا des trucs تاع يناير باه تبان تاع يناير. درت عليها الدراجي، درت 2974 هذا العام، ان شاء الله يدخل علينا بصحة تاع الهنا، رمز الامازيغ. المهم درت عليها هكا باه تبان وتاع يناير. رحت حطيتها الطاولة راكم تشوفوا. هنا يعني قربت الصورة كيفها مخدومة، يعني بنينة جاية بالشوكولا وبال vanille، يعني بنينة تهبل. وهنا لبست القبايلية تاعي، راني نقول لكم اسكاسة من كاس، ان شاء الله يفيلي لاباس في اللون يا رب العالمين. وهنا راكم تشوفوا بديت نحط الطاولة. هنا la nappe تاعي حطيتها كانت في الغوج، فيها فاني truc تاع الامازيغ، ما تبان مليح mais هي راهو تاع spécial تاع الامازيغ. هنا salade de fruits درتها في هاد الكيسان الصغار، عجبوني بزاف شريتهم، وديكوريت هكا بمرسوات تاع الكيوي. درت يعني salade de fruits تاعي كان فيها banane، تفاح وتشينا، يعني الفواكه تاع الموسم. هنا جاو هكا بغيت نكاسي les couleurs بالكيوي ويجيو املاح. هذه هي اجواء الاحتفال بيناير مع العائلة تاعي الكريمه. ان شاء الله تكون عجبتكم. السهريه تاعي بسيطه، الطاولة تاعي بسيطه، كما تعرفوا اختكم باللي بسيطه. هنا البنات بعد ما خلطوا المكسرات هادو يعني تاع يناير، ماما وخويا الصغير، parce que يقولك هو الطفل الصغير تاع الدار ولا يعني الفرد الصغير تاع الدار هو اللي يخلطهم. هنا شو جات الطاوله، ان شاء الله تعجبكم يا رب العالمين. هنا كيف هنا بدات ماما تقسم في la tarte هي وخويا الصغير ويمدونا في حقنا، يعني كانت اجواء تهبل يا رب العالمين، ربي يدومها علينا فرحة يا رب. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، في الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.